السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة، وفيديو جديد من فيديوهات الحكيم الاقتصادي، فيديوهات الويك اند اللي بنحاول نخلي فيها تعليق اكتر على تريكات في السوق او حاجات تعليمية اكتر منها تعليق مباشر على اسهم معينة. من اكتر الاسئلة اللي بتجيلي او من اكتر الرسائل اللي بتيجي على الخاص، هو موضوع ان الناس دايما بتتعلق في اسعار عالية جدا. يعني دايما واضح جدا ان ناس كتير ومعظمهم بيبقوا مبتدئين للاسف، او بيبقوا بقالهم فتره في السوق، ولكن هم ده النهج اللي هم واخدين عليه، او هو دي طريقه تفكيرهم. لازم عشان تقدر يعني تاخد قرارات صح، انك الشاشه ما تاثرش عليك. هو بص، هو طبعا متابعتك للشاشه وقرايه الشاشه ممكن بعد كده يخليك تصطاد فرص، ولكن المناسب ليك دلوقتي مش مناسب ليك وانت عندك سنتين، مش مناسب ليك وانت عندك 5 سنين، مش مناسب ليك وانت عندك 10 سنين. يعني ما ينفعش اجيب طفل في اولى ابتدائي واديله منهج 5 ابتدائي او اديله منهج اولى اعدادي، ما ينفعش. لازم تاخد الموضوع واحدة واحدة، ولازم تعرف انت في مستوى ايه عشان تقدر بعد كده تقرا الشاشة، لان الموضوع ملوش كبير، والكبير بيغلط والصغير بيغلط. لكن انت انك تروح حاطط نفسك في مستوى اعلى تفكيرا منك او اعلى استيعابا منك في وقت انت مش مؤهل ليه، لان انت تقدر تحكم على شاشة او تحكم على سوق. انت كده بتظلم نفسك طبعا، وبترمي فلوسك في الضياع. في طبعا نظريه بتقول ان السهم اللي واخد اتجاه صاعد وبيطلع ممكن تشتري فيه، لانه هيفضل يعمل قمم اعلى وقيعان اعلى. يعني هيبدا يعني اتجاه صاعد زجزاج لاين بس طالع، تمام. لكن للاسف الناس بتجري ورا اسهم طالعه بشكل عمودي. يعني هلاقي واحد رايح يشتري العام استصلاح الاراضي ب 500 جنيه، يا عم ده كانت ب 90 جنيه و95 جنيه. يعني انت لسه فاكر لما ادوا 500 جنيه عشان تجري؟ قال لك اه، ما 500 جنيه هتبقى ب 1000 جنيه. طيب، تلاقي ناس شاريه في قمه، واحد يقول لي انا شاري ماكرو جروب 140 قرش. ال 140 قرش دي يا جماعه ظهرت نص ساعه على الشاشه، انت لحقت تشتريه امتى؟ هو طبعا ما في ناس بتشتري، ما دام في ناس بتبيع يبقى في ناس بتشتري. ومين اللي بيشتري في السعر ده؟ هو الميكر بيعمل لك تراب، يعني بيشتري ويحط لك فيش كبيره، وتلاقيه بياخد من المعروض عشان يوهمك ان في شراء، فانت تخش تشتري وراه وتحس ان السهم هيجري. الموضوع ده ممكن يبقى فيه ربح، ولكن يعني نسبة المخاطرة فيه بتبقى عالية جدا. دايما تلاقي برضو الناس بتشتري في الايام الخضراء اللي فيها رالي جري رهيب، تلاقي رالي السوق جاري وكل الاسهم بتجري واسهم مصفرة، وما اعرفش مين مصفر 20% مصفر 100، شو كله فرحان وسعيد. وتلاقي الناس راحت تشتري على الاب وراحت تشتري والسهم عامل 19%. زي واحد مثلا يروح يشتري الصوامع ب 275 ولا 274 بعد ما صفرت، وهي كانت مرمية ب 229 و230 و235. انت رايح تشتريها وهي يقول لك اصل اخترقت، مش عارف اخترقت ايه بس. ما ما علينا. المهم واحد برضو قبلها كان يقول الصوامع عامله مثلث ما اعرفش متوازي الاضلاع وكسرته لتحت، فالمستهدف ب 200 جنيه. يا ابني السهم بينفذ 4000 سهم في اليوم، متوازي ايه واضلاع ايه؟ فالمهم، امسك نفسك. لو انت من الناس اللي بتجري ورا الاسهم وتشتريها، امسك نفسك، بلاش تجري ورا سهم. هو البورصه دي بقى لها كام سنه؟ البورصه دي بقى لها سنين كتير كده، ما اعرفش والله بقى لها كام سنه، بقى لها سنين. انا نفسي بقى لي في السوق ده من سنه 2005، ايام اموك وسيدي كرير لما كانوا اتطرحوا للاكتتاب، وبعدين مصرية اتصالات 2006 والكلام ده. شويه ان وشويه اوت، سنين ان وسنين اوت. انا فضلت تيجي 10 سنين اصلا مش موجود. ولكن السوق عمره ما بيتاخد. السوق على طول مليان فرص، حتى في احلك الظروف في فرص، تمام. طبعا لما بيكون الاتجاه صاعد الفرص بتزيد، ولما يكون الاتجاه هابط الفرص بتقل. والمكسب بيبقى اصعب على الناس، ولكن دايما في فرص. يعني انا فاكر في عز ما السوق كان بيضرب بالجزمه، بيلتون دي كانت ب 2 جنيه وطلعت عملت 20 جنيه. فدايما في فرصه، تمام. ولكن انت لازم تبقى تقيل، وما ينفعش تجري ورا الاسهم اللي طالعه بنسب كبيره جدا عشان تطلع. ولو هتجري وراها وتاخد منها، ما ينفعش يبقى محفظتك كلها فيها. ما ينفعش تشتري بكل فلوسك في سهم مثلا المنصوره للدواجن طالع من جنيه مثلا ل 3 جنيه، وترايك راح تشتري فيه عشان هيوزع مجاني وهيوزع ما اعرفش ايه. يا عم كل الحاجات دي في اسهم تسوى عن كده كتير، وفي اسهم تسوى عن كده واسعارها مناسبه واسعارها ما طلعتش اصلا. فانت ليه رايح تشتري، رايح تجري ورا اسهم طلعت 300% و400%؟
فيعني دايما خد بالك من نظرية السهم الغالي والسهم الرخيص. احنا اتكلمنا قبل كده كتير عن الموضوع ده، وقلنا ان مفيش حاجة اسمها سهم غالي وسهم رخيص لمجرد ان سعره على الشاشة قروش او سعره على الشاشة مئات الجنيهات. يعني سعر سهم اسكندرية الأدوية، سعر سهم الأدوية عموما اللي معديه ال 200 وال 300 وال 100 جنيه، دي مش اسعار غاليه ما دام الشركه بتعمل ارباح ممتازه، وادام الشركه معدل النمو فيها عالي، وادام نصيب السهم من الارباح بيعلى ويزيد، وادام توزيعات الارباح مناسبه مع سعر السهم على الشاشه. بعكس اسهم ممكن تلاقيها بقروش ولكنها ما تسواش بصله، يعني ما يعني سهم زي ايه مثلا، اسهم كتير يعني والله ما فيش حاضره في دماغي. شكرا. يعني مثلا في اسهم تلاقيها بجنيه ب2 جنيه، لما تيجي تبص على مضاعف الربحيه بتاعتها تلاقيها بالمئات، او الشركه اصلا خسرانه، او الشركه اصلا ملهاش لازمه في الدنيا. وتلاقي الاسهم برضو، بص احنا برضو دايما يعني خد الفيديوهات التعليميه دي واحده واحده عشان برضو تفهم احنا بنتكلم عن ايه. احنا فهمنا قبل كده ان اصلا انواع الاسهم، في اسهم بتوزع كوبونات، في اسهم في طور النمو، وفي اسهم مضاربه ومخاطره، تمام. الاسهم دايما اللي بتوزع كوبونات دي دايما بحكم عليها بالكوبون اللي بتوزعه وبنمو الارباح بتاعها، ده يجي في المرتبه الثانيه. اما الاسهم اللي بيبقى فيها ستارت ابس او بتعمل اعاده هيكله او بتتوسع، مش بحكم عليها قوي بالتوزيعات، ولكن بحكم عليها بنمو الارباح. عشان الشركه اللي بتبقى عايزه فلوس او عايزه سيوله ماليه، ما بتوزعش ارباح قوي، يا اما بتديك سهم مجاني، يا اما بتعمل كمان اكتتابات عشان تجيب فلوس تقدر تتوسع بيها وتستحوذ وتعمل تكبر من استثماراتها. فمش هتديك عائد على الاستثمار دلوقتي، ولكن ممكن تديك مجاني اخرها ليه؟ عشان تحبس الفلوس وما توزعش ارباح. والشركه دي بتبقى كويسه عن الشركات اللي مش بتوزع ارباح خالص، يعني انها تديك مجاني افضل شويه، وانها توزع تكبر اسهمها اكبر من افضل ان هي ايه تحبس ارباحها. يعني كان في حد سالني على سهم بصيت عليه، كان سهم القاهره الوطنيه للاوراق الماليه. السهم كويس، شركه كويسه بتحقق ارباح، السنه دي محققه ارباح كويسه، ولكن مثلا بتوزعش ارباح من 2019 2020. هي كان حصل لها كذا سنه خسائر، وكانت خسائر بسيطه، ولكن من سنه 2020 تقريبا وهي بتعمل ارباح، والارباح السنه دي ارباح كبيره، ومع ذلك مش بتوزع ارباح ولا بتوزع مجاني، هي بس طالعه على الصيت كده. والسهم كام؟ سهم عدى ال 100 جنيه. تمام. طب سهم ب 100 جنيه وما بيدكش عائد، يبقى انت داخل ليه؟ لازم تعرف انت داخل ايه. هل داخل عشان يعمل طفره بيك؟ هل داخل عشان انت شايف ان استثمارات الشركه دي في خلال السنين اللي جايه ممكن تعمل ممكن تعمل طفرات فتوى؟ مش عارف بصراحه ممكن تعمل ايه يعني. عشان لان برضو احنا عندنا عيب للاسف، انت دايما القرار بتاعك مش طالع قبل تفكيرك مش طالع قبل اتخاذ القرار. يعني انت ممكن تتخذ القرار بعدين تبدا تفكر، يعني تلاقي سهم بيطلع فتاخد السهم، فبعدين تبدا تفكر وتقول لك والله ده السهم ده بيعمل استحواذات وانت اصلا كنت داخل لو لقيت 10 جنيه هتخرج، يعني لو لقيت 10% هتخرج. لا ده انت فجأة تحولت من الراجل المضارب اللي عايز فلوس بسرعه للراجل المستثمر، اللي بعد كده للراجل المستثمر بقى ايه، وارن بافيت، اللي هو بيشتري وهيبيع بعد 10 سنين وهيسيب السهم لعياله. يعني واحد داخل بريميوم هيلث كير عشان مضاربه، وهو اصلا كان مثلا ب 20 قرش، لو لقاه ب 25 قرش هيطلع ويحمد ربنا على ال 25%. ده بعد السهم نازل بيه قال لك لا بقى انا مستثمر طويل الاجل، انا هستنى ان شاء الله لما يطلع السهم ده يسوى جنيه. فراح السهم نازل بيه 7 قروش، قال لك لا بقى خالص، ده انا راجل مستثمر طويل الاجل، وهذه الشركه ستكون اكبر كيان طبي اقتصادي مش عارف ايه في الشرق الاوسط وفي العالم، وهستناها لما تبقى ب 3 جنيه. طب يا سيدي اديك طول العمر يعني. ما انا انت عارف لو انت داخل كده من الاول انا هحترمك جدا، لكن انت داخل عمال تغير استراتيجيتك اصلا كمستثمر او كشاري في الاسهم على اساس هو السهم واخدك ورايح فين، وانت كده راكب عوامه وداخل في البحر، ومطرح بقى ما توديني الموجه هرسه معاها، فاهم؟ فلازم يبقى انت الاول قرارك من الاول، انت واخد كل قراراتك في الاول، بعد كده داخل يا حبيبي تبص على السوق عشان تنفذ القرارات دي. مش انت اصلا قاعد بتتفرج فخدت قرار، فالقرار مصيبه اصلا، فانت بتحاول تصلحه بقى بان انت بتغير استراتيجياتك وقناعاتك اصلا. يعني مفيش حاجه اسمها كده، مع انك لو بصيت على 90% من الناس اللي بتكتب على الجروبات، الناس اللي هي اصلا اللي هم بقى اللي هم وقود السوق من الاخر، اللي هم الافراد اللي يا عيني اللي هم دايما بيخسروا، سوق طالع سوق نازل بيخسروا، دول ايه؟ دول اللي هم يا عيني داخلين ياخد كلمه من هنا على توصيه من هنا، يقول لك مين احسن واحد بيدي توصيات، ومين احسن واحد بيدي مش عارف ايه، ومين احسن واحد توصياته ناجحه، ويخش يهب
واخدك في واحده واثنين والثالثه كنت لابس. هو انت فاكر لما اشتريت سهم عمال يطلع وطلع بيك زياده وكسبت ان دي انت كده يعني الواد التوت فروت؟ لا يا حبيبي، انت كسبت المره دي هتخسر 100 مره قصادها. ليه؟ لان انت عمال كلامك كله واخده من الناس اللي بتزن حوالين دماغك، وكلامك كله واخده من تنفيذات. والله العظيم انا كنت بشوف ناس بتشتري في الشركه، لما كنت قاعد بلاقي مثلا زمان لما كنا بنتابع السوق من الشركات، كان كل 5 6 يقعدوا لهم على ترابيزه كده ويقعدوا يتفرجوا على الشاشه. كنت تلاقي فجاه كده الشاشه اترمت مثلا سهم، مش عارف كان زمان بقى المنتجعات و... كان في واليكو اي اي سي، كانت الشاشه كلها تتملي اي اي سي. يلا الحق يا جدع، ده اي اي سي بيلم ويروح داخل شاري. يعني انت ممكن، يعني التصرف ده ممكن تفهمه من واحد فيري اكسبرت، ليه هو عارف وداخل عارف هو داخل اللمه دي ليه، وهيشتري امتى ويبيع امتى، ولو خسر قد ايه هيطلع. لكن واحد تاني اللي في سنه اولى زي ما بنقول، ولا في سنه تانيه لسه في الروضه بيزحف، لو دخل الدخله دي هيلبس في الحيطه. كمان يا جماعه انتوا كمان بتلبسوا في الاسهم بكل محفظتكم. يعني ليه محفظتك كلها تبقى بريميوم هيلث كير؟ ليه محفظتك كلها تبقى القاهره الوطنيه للبتاع الغذائي؟ ليه؟ برضو استراتيجيات مريبه جدا في التعامل. يعني مثلا الحمد لله الواحد وصى على سهم ابو ظبي. انا قليل جدا لما بوصي على سهم بارقام على فكره، اقول لك خد السهم ده في السعر ده، لكن لما بوصي كده بكون انا واثق في السهم ده بنسبه كبيره جدا. والناس اللي متابعه سندر عندي او متابعه المحفظه عندي شايفه ان اكبر وزن عندي في المحفظه هو ابو ظبي الاسلامي. انا ليه؟ لان هو انا شايف فيه فرصه بصراحه نادرا ما تتكرر انك تكون ضامن سهم بهذه القوه. فقلنا يا جماعه ابو ظبي وما اعرفش ايه. تلاقي واحد شاف، والله حد كان بعت لي برده بيقول لي انا الحمد لله جنيت ارباحي في ابو ظبي الاسلامي على 28 ونص، بس لقيته بيطلع فرجعت اشتريته تاني ب 28.90. طب يا ابني يا حبيبي يا سيد الناس يا ست الكل، انت واخد السهم ليه؟ يعني لازم دايما السؤال ده يبقى في دماغك. انا بشتري هذا السهم ليه؟ انا جايب ابو ظبي الاسلامي ده عشان هبيعه بعد 3 او 6 شهور. تمام؟ سهم في اتجاه صاعد، قلنا 100 مره التريده بتاعته شراء في الانخفاض ثم بيع في الطلعات. ليه؟ لانك ممكن تبيعه وهو يجري منك زياده، فتعمل نفس الغلطه دي، تبيعه على رقم ترجع تشتريه برقم يروح واخدك هو ونازل تاني، يبقى ضيعت اصلا مكسبك. طب ليه يا حبيبي؟ انت دلوقتي يعني مثلا ابو ظبي الاسلامي بعد ما كان وصل 25 ولا 26 نزل اتهبد لغايه 23 ونص، وانا قلت ساعتها شراء ب 24 ل 24 ونص، وخد حتى 24 24 ونص، وخد غطس لغايه 23 60 تقريبا. تمام؟ انا هنا اشتريت كميه، انا مثلا واخد قرار من البدايه، انا مقسم محفظتي صح، وقايل ان ابو ظبي الاسلامي ده بس انا شغل التكييف، انا والله مش عارف الدنيا صح ساقعه ولا حر. واخد ابو ظبي الاسلامي 20% من محفظتي، كذا تارجت كذا هبيعه في خلال كذا. تمام؟ خلاص. دلوقتي السوق نزل نزله حلوه، وانا معايا فوق كميه السيوله اللي بتتغير مع اختلاف اوضاع السوق. وزي ما قلنا الفتره اللي جايه دي خلي معاك سيوله كتير شويه. ولقيت الدنيا بترمي وابو ظبي نازل عن سعره بشكل غير منطقي، اروح واخده. تمام؟ خدت شويه كمان فوق كميتي الاساسيه. يعني انا 20% خليته 25%، بس ال 5% دول انا واخدهم لما يحصل فيهم مكسب انا هبيع وافضل محتفظ بال 20%. تمام؟ طيب طلع بقى ابو ظبي اهو، جاب قرب ال 29، جاب 28، جاب 29 فعلا بالظبط. اروح بايع اللي انا واخده ب 24، يبقى انا كسبت في ال 20% اللي زودتهم دول، هم 5%، بدل 20 بقوا 25، 5% زياده دول انا كسبت فيهم في التريده دي، يبقى انا عملت تريده في ابو ظبي الاسلامي. لكن تروح تبيع الاول وبعدين تشتري، هي تريده صح، هي مش غلط، بس مش بتاعتك. انت لسه صغير على كده، انت لسه ممكن، اولا انت لسه صغير على كده، ممكن ما تفهمش الشاشه، او انت اصلا ما تستحملش حركه زي دي، لان لو خسرتك اولا ممكن تحبطك، ثانيا في ناس جدا بتحكم بالعاطفه، تروح الله العظيم ان انا بايعه يا عم، ده سهم شكله فقر والله لا ابيعه. يعني في ناس بتكره السهم اللي بيخسرها. ف يعني ممكن تبيع بعدين تشتري، ممكن، بس اكثر خطوره في سهم طالع. ليه؟ لانه ممكن يجري ويسيبك وتعمل زي ما انت شفت كده. انت كان السهم ب 27 جنيه، فانت قلت اما اعرضها يا عم على 28 ونص مثلا، يعني ده ممكن يجيبها، فهوب راح جايبها، رحت بايع، قلت ده فرحان كسبت، راح سايبك وعمال يطلع. طب وبعدين ده شكله مكمل ده ولا ايه ده؟ مش عارف. استاذ حموكشه قال على مش عارف ان رايح 40 جنيه، طب نعمل ايه؟ هوب راح كاسر. وبعدين اما ارجع هشتريه، رحت شايف 29، راح واخدك، وهوب راح قالب تاني، نزل كسر بقى النقطه اللي انت بعت عندها،
وكسر كمان اللي تحت جاب 27 ونص. روح بقى ايه، انت اشتريت اصلا باغلى مما بعت، وروح كمل تاني، والله اعلم هيحبسك ولا لا. ده مش على ابو ظبي، ده على اي سهم عموما واخد الباترن ده. ف من الاخر ما تخليش الشاشه هي اللي تخليك تاخد القرار في استثماراتك عموما. يعني ممكن تخليك تاخد قرار بخروج مثلا مفاجئ، بدخول مفاجئ، لكن انت محصور في القرار ده في النسبه اللي انت هتقدر تتصرف فيها. انت من الاول وانت بسم الله الرحمن الرحيم، انا هفتح حساب في شركه السمسره، انا هستثمر مبلغ وليكن 100,000 جنيه في البورصه المصريه. اذا تقسيمه ال 100,000 جنيه دول 1 2 3 4. الجزء الاول الاسهم اللي فيه 1 2 1، الجزء الثاني 1 2 اسهم كوبونات وتوزيعات، اسهم نمو، اسهم مضاربه. الاسهم المضاربه دي اسهم خطيره، اسهم عاليه الخطوره. بعد كده سيوله. الجزء هبله امله بقى، الاول مثلا اخترت ابو ظبي الاسلامي ومثلا ابو قير اهم، هشتري في ابو ظبي الاسلامي ب 20% من المحفظه اللي هم مثلا 20,000 جنيه على مرتين عند الاسعار الفلانيه والفلانيه لو جابها. ابو قير هشتري في كذا وكذا. الثاني مثلا الجزء الثاني هشتري مثلا في هيبكو، هشتري في رميد. الثالث هشتري مثلا في كوبر، وهشتري في مش عارف مين، باي سهم. الاسامي كلها كامثله. السيوله عندي كذا، السيوله مثلا دلوقتي السوق فرصه، والسوق اتجاه صاعد، السيوله هتقل اقصى حاجه في المحفظه تبقى 10%. السوق نازل، السيوله تزيد شويه تبقى 20%. اجني ارباحي في مين؟ اجني ارباحي في الاول في الصغير، في اللي هو في الاسهم المضاربه الخطره اللي واخدها شورت تيرم. لو بدا يتدلع او بدا يعمل او فعل وقف الخساره، اجني من دول. طب الكبار اول اتنين دول غالبا ما بيتمسوش اصلا. الجزء اللي في النص اللي هو اسهم النمو ممكن اتغير، ممكن اغير سهم لسهم لو هو لقيته الخطه الاستثماريه بتاعته مش ماشيه كويس، او في اخبار سلبيه عليه، او نمو الارباح بتاعه مش قد كده، وهكذا. يا جماعه دي حاجه اسمها اداره المحفظه، مش ان انا قاعد قدام المحفظه. بالظبط بالظبط والله. انا بشبهها بواحد، عارفين اللي هو المسدس بتاع الاطفال اللي هو الفقاقيع اللي بيطلع فقاقيع الصابون ده. هي فقاقيع طارت في الهواء، وانت عمال كل ما تجري تمسك واحده تفرقع، فتجري على اللي وراها، فتجري على اللي وراها، وانت اصلا مش هتعرف تمسك ولا واحده. ده اللي عمال يجري ورا الفرص، والحق السهم الفلاني صفر 20% وانا سهمي واقف. يا ابني ما هيطلع يا ابني يا ابني ما هو هيطلع. مش هيطلع ليه؟ هو يعني واقف نمو. الميكر اللي جواه ده مش عايز فلوس؟ كل الميكرز عايزه فلوس، بس هو عايزك تطفش. ليه؟ عشان عايزك تعمل حاجه اسمها الفومو اللي اتكلمنا عليها قبل كده، اللي هو فير اوف ميسنج اوبورتيونيتي او فير اوف ميسنج اوت. ان انت بتشوف السهم بيجري، فيا لهوي ده الناس كلها هتكسب والسهم طالع وده مش هيقف. وبعد كده يروح واحد داخل زي كايزر ولا مش عارف داخل زي مين، يبدا يقول لك اصلا اخبار قديمه وموجوده بقى لها 100 سنه والكل عارفها، بس يبروزها لك ويحط لك عليها نجوم والمش عارف ايه، تحس يا تتبهر. زلت للطباعه، يا ده نصيب السهم من الارباح 10 جنيه. طب يا عم ما هو كان 11 و12 جنيه السنه اللي فاتت، وهم وزعوا 9 جنيه اصلا. ما احنا بنقول ابو دلتا الطباعه تحت ال 100 من زمان خده، لما بقى ب 140 بقى حلو. طب ما كان من اسبوع مرمي ب 105، ما خدتوش ليه؟ هو فجاه كده بقى نصيب السهم من الارباح 10 جنيه، وان هو كان موزع 9 جنيه السنه اللي فاتت. ده بقول لك موزع السنه اللي فاتت، وانت يا ابني ايه؟ فدايما طول ما انت ودانك كبيره وحاططها على الفيسبوك وحاططها على التليجرام والناس عماله تقول لك على الاسهم الفظيعه اللي طلعت وعملت ارباح رهيبه، وان التوصيه الفلانيه للمحلل الفلاني اوعى اوعى ما اعرفش ايه، طول ما انت عمال تسمع الكلام ده، ده بيغذي فيك ان انت تبدا تخش بلا خطه. انت داخل بلا خطه فعلا، انت داخل كالاعمى في عارف ما يعني في سوق الذئاب. يعني اي واحد هيشوفك انت بالظبط ماشي في السوشيال ميديا وماشي في حياتي انت جنيه. يعني الناس بصالك على انك جنيه ماشي، الناس عايزه تنهش منك. لكن انت لما تكون محصن نفسك، تكون مش هقول لك بتعرف تقرا قوائم ماليه، مش هقول لك بتعرف محترف تحليل فني، مش هقول لك انت خبير الخبره، بس على الاقل فيك راس، فيك دماغ، انت فاهم على الاقل كل سهم انت بتشتريه ليه. اسال نفسك ليه انا هشتري السهم ده. مش ليه انا اشتري تقعد بقى تضرب نفسك على دماغك. انا اشتريت ليه السهم ده، بس ده ليه؟ ده اللي سمعت كلام فلان الفلاني. تروح شايف كلام فلان الفلاني تلاقيه ملبس الناس في 20 سهم قبلي. يا عم بلاش السهم، الراجل ده كل توصياته صح، بس لما جيت التوصيه دي هو غير موفق فيها. ما كل واحد بيبقى غير موفق، انا غير موفق، فلان غير موفق، الدكتور شايف مين غير موفق، الاستاذ ما اعرفش مين غير موفق. مش لازم كل حاجه بقولها اتوفق فيها، مستحيل.
فيعني والله يعني احنا ممكن نعتبر الحلقه دي دردشه، لان انا مش عارف، انا سبت موضوع دخلت في موضوع، سبت موضوع دخلت في موضوع. ولكن انا والله العظيم بزعل جدا جدا، لان انا من يعني انا بزعل لما الاقي ناس كانت بتغلط غلطات انا كنت بغلطها، وناس كتير بتغلط غلطات ساذجه جدا. يعني الغلطه هبله جدا بس هتكلفك فلوس كتير جدا، هتكلفك انك تتحبس في السهم بالشهور. انا والله ببقى مقدر على فكره، انا اي حد بيشتمني او بيغلط فيا والله انا ما بردش عليه، اصل هقعد ارد عليك ليه؟ يعني انا واحد داخل باسمه بالسعار بيشتمني، يعني كانك بتصارع، يعني كانك بتحارب طيف. يعني واحد داخل عشان اقول مثلا سهم ما اعرفش مين هينزل ليه بيشتمني. طب بتشتمني ليه؟ انت لما تشتمني السهم هيطلع؟ طب اشتمني يا عم السهم يطلع وحلال عليك المكسب، انا موافق والله. لو بشتمتي السهم هيطلع انا موافق. يعني انت مثلا بريميوم هيلث كير انت بتشتمني انا وسايب مجلس الاداره اللي نصب عليك، يعني مجلس الاداره اللي عامل اللي دخل السهم في نفق مظلم عشان السهم طلع 5%. الاقي الناس بقى تشتمني، يقول لي ايه ده السهم اللي انت كنت بتقول عليه؟ يا ابني ده السهم معايا، يعني انا شاري باين ب 72. في يوم كان في رامي كده اشتريت ب 72 وكان حاطط طالب على 71 وحاطط طالب على 70 عشان جه انا عارف ان السهم هيطلع من هنا. لكن بتشتمني ليه لما السهم يطلع 5%؟ ده يا ابني ده في اسهم طلعت 40 و50% في 3 ايام. ده يونيفرسال طلع يا راجل، ده اسباير طلع، يعني بريميوم هيلث كير مش هيطلع. فوالله الواحد يعني كل مرة يبعد عن البورصة ويبعد عن المجال ويبعد عن القرف. بصراحة أنا مش قادر أقول الكلمة، بس والله قرف من ناس بتدخل تشتمك. ما تعرفش تشتمني ليه؟ يعني أنا على فكرة أنا 90% أصلا من التعليقات للأسف مش بقراها، لأن أنا مثلا لو هحط يعني لما باجي بعمل البوست مثلا على جروبات البورصة مثلا اللي عندي. لو أنا بتكلم على جروب في البورصة بحط البوست على جروبات البورصة، بعمل بوست عن الاورام بحط البوست في جروبات الاورام. 90% انا ما عنديش وقت ولا صحه ان انا ارجع اقرا الفيدباك على كل الردود اللي جات لي، بقراها بالصدفه. يعني انا بفر في الفيسبوك كده الرد اللي بيجي لي بقراه، او النوتيفيكيشن اللي بتيجي وانا بقراه. لكن لو جت وانا مش موجود مثلا او بعيد عن الشاشه او بعمل اي حاجه تانية صعب جدا اقراها، لان طبعا النوتيفيكيشنز بتطير. يعني انا ممكن يجي لي مثلا في اليوم 1000 نوتيفيكيشن، فانا هعرف منين قال ايه امتى؟ ممكن ما اعرفش. تمام. فحتى والله انا سايب الجروب، سايب كل حاجه عندي بابليك، لان زي ما بقول لكم انا ما بيفرقش معايا. والله اللي بيشتم ده لما واحد بيقول لي الحق ده فلان غلط فيك مثلا اعمل له بلوك او الحق او كذا. وكان ساعات حد من معارفي يعني بيخش كمدير حساب يشوف في حد غلط، حد ما اعرفش ايه يعمل له بلوك، او حد مثلا محتاج ده بالنسبه للطب بقى، يعني بالنسبه للاورام محتاج مثلا يعرف معلومه معينه فبيبعت له فيديو من الفيديوهات بتاعتي اللي بتكلم فيها عن الكانسر وكده. ف اتصالح مع نفسك. لو انت داخل السوق صح على الاقل هتحترم نفسك وهتحترم دماغك، حتى لو خسرت هتبقى على الاقل مطمن انك عامل اللي عليك. لكن انك تعمل المصيبه او تعمل المشكله او تحضر العفريت وبعد كده ما تعرفش تصرفه، هتقرف في حياتك. تخش في كل محفظتك في سهم واحد حتى لو السهم ده قوي. تخش يعني دايما هتلاقي اي واحد بيشتكي او اي واحد زعلان او اي واحد خسران عامل غلطه. الغلطه دي لو هي غلطة اللي هي بيسموها unforced error، يعني غلطة بلا مبرر، انت هتفضل متحملها وهتفضل عامله لك اكتئاب. واي واحد هتكلمه هيقول لك ايه ده، وانت كمان اللي يشوفك بتعمل كده يقول لك ده صيده، هاتوا جروب الفلاني ولا هاتوا الجروب العلاني ايه نمصمصه، ده هو اصلا داخل لا مؤاخذة يعني بيرمي فلوسه في الشارع، ما يرميها في عبي، هو اشمعنى بيرميها في الشارع يعني. وعلى الناحية التانية لو انت بقى داخل وحاسب حساباتك صح واتخذ قراراتك صح وفي الاخر خسرت برضو جزء من فلوسك، مش هتخسر كتير اولا لان الترتيب والخطة هتقلل ان شاء الله جدا من خسارتك. بس حتى لو خسرت هتبقى على الاقل محترم نفسك. اشوفكم على خير والسلام عليكم.